كنحتفلش انا بهذا الشيء هذا. آه حنا كنحتفلوا لك الصلاه في الصباح في الظهر في العصر، هذا هو هذا هو الاحتفال. واش هذيك عيد الحب ولا غادي يطيح ليا الشم من بعد؟ هذه راه مرتي، واش فهمتي كيفاش؟ انا ما عنديش مع الحب ولا شي حاجه، الحب الا كان بنادم مرتاح وكذا وهادي، هذا هو الفضل وراس المال، وكل واحد ورايه، واش فهمتي كيفاش ولا؟ حنا دابا كنطلبوا الله يطيحنا الشتا، راه القضيه راه وقفت، واش فهمتي كيفاش؟ راه لو بقات بحال ما هكذا راه غادي طالعه كتغلى، واش فهمتي كيفاش؟ بالنسبه لي انا ما كاين لا عيد حب لا والو، اللي شي واحد باغي يعبر على شي حاجه كيحس بها راه غيعبر عليها ديما من غير داك النهار ديال عيد الحب. عمرني معاق انه بقى صغير على هادشي. المغاربه كيحتفلوا بعيد الحب، ولكن الحب ديما خاصو يكون، ماشي ضروري زعما غير هاد النهار اللي غادي نحتفلوا به بالحب مع شي واحد. والاولى لينا بالحب هما خوتنا، بالنسبه لي انا وماما هما الاهم عندي في حياتي. عاد ان شاء الله من القدام الا كانت شي حاجه ممكن. لا عمري ما احتفلت به، ما عنديش تجارب في هادشي الصراحه. لا لا ما كنحتفلوش به، حنا كنلبسوا كوبرا ولا كوس بحالنا بحال الدراري، هادي الشيء اللي كنحتفلوا به حنا، شي حاجه اخرى لا. حنا كنحتفلوا بمواتنا ووالدينا، هادشي حنا باش كنحتفلوا صافي. كاينه ولا لا؟ كاينه والله الا كاين. لا انا ما عمري احتفلت بعيد الحب كاع، ما خصهمش يحتفلوا به كاع، عا كيحاولوا يقلدوا ليهم صافي، هادشي هو اللي كاين.